شو يصير إذا ألغينا كرة أو كتلة من سطح بناية؟ فلنفرض أن في البداية عند أقصى ارتفاع أن طاقة الوضع الجاذبية تساوي 1000 جول. وفلنفرض أني أنا تركت هذه الكتلة الحديدية، تركتها تسقط، راح تتحول طاقة الوضع الجاذبية بالتدريج إلى طاقة حركة. فكل ما هبط الجسم أكثر طاقة وضع الجاذبية تقل، أما طاقة الحركة راح تزداد بنفس مقدار فقد طاقة وضع الجاذبية. لكن السؤال ليش طاقة وضع الجاذبية تقل؟ طاقة الوضع الجاذبية تقل لأن الارتفاع ما بين الجسم والمستوى المرجعي اللي هو سطح الأرض قاعد يقل. فالارتفاع قاعد يقل لما يوصل الجسم قبل أنه يلامس الأرض بقليل، فما راح يكون في ارتفاع، وتتحول طاقة الوضع كلها إلى طاقة حركة، وعندها يكتسب الجسم أعلى طاقة حركة. فإذا نستنتج إحنا من هالكلام أن طاقة الوضع الجاذبية تتناسب بشكل طردي مع الارتفاع. أما لما يكون الجسم ما في بينه وبين الأرض ارتفاع مثل في هذه الحالة، فطاقة الوضع الجاذبية أقل ما يمكن، لكن طاقة الحركة راح تكون أعظم ما يمكن أو أكبر ما يمكن، فراح تكون 1000 جول. أما طاقة الوضع الجاذبية راح تكون 0 تقريبا. شنو نلاحظ في هذا المثال؟ نلاحظ أن الطاقة محفوظة على الرغم من تغير شكل الطاقة من صورة إلى صورة، من طاقة الوضع الجاذبية إلى طاقة الحركة، لكن الطاقة محفوظة. في البداية كانت الطاقة المخزنة في الجسم المرفوع كانت في هيئة طاقة وضع جاذبية، ولما هدينا لما تركناه يسقط للأسفل تحولت الطاقة هذه إلى طاقة حركة. ففي البداية كانت تحمل طاقة الوضع الجاذبية 1000 جول، وبالتدريج قاعد تخسرها وتكسبها طاقة الحركة لما وصلنا إلى قبل الارتطام بالأرض بقليل، فوصلت طاقة الحركة أكبر ما يمكن اللي هي 1000 جول. أما طاقة الوضع الجاذبية أقل ما يمكن اللي هي تقريبا 0 جول، وهذا يسمى بمبدأ حفظ الطاقة. فإذا نبي نعرف مبدأ حفظ الطاقة نقول أن الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، لكنها تتحول من صورة إلى أخرى. هذا هو مبدأ حفظ الطاقة. أو أقدر أقول أي تغير للطاقة يكون مجموع كمية الطاقة قبل التغير وبعده دائما ثابت، بشرط عدم وجود قوة خارجية، يعني النظام هذا لازم يكون معزول. فهذا هو مبدأ حفظ الطاقة. لكن خلني أقول لك شغلة، لما يصطدم هذا الجسم بالأرض مو المفروض أنه ينقل 1000 جول، لأن أنا قلت لك طاقة الحركة قبل ارتطامها بالأرض بقليل كانت 1000 جول، فالمفروض تنقل إلى الأرض 1000 جول. لكن لما حسبناها تفاجأنا أن هي أقل عند ارتطامها في الأرض. هل هذا يعني أن مبدأ حفظ الطاقة غير صحيح؟ لا، مبدأ حفظ الطاقة صحيح، لكن في شيء أنت ما خذيته بالحسبان، ما خذيته بحسابك. خل هذا ببالك، إذا شفنا أي اختلاف في مجموع كمية الطاقات لازم نبحث عن الأماكن اللي دخلت منها الطاقة أو تسربت منها الطاقة من دون أن تلاحظ. لما ارتطم الجسم بالأرض أطلق طاقة حرارية. الطاقة الحرارية هذه بسبب ارتطامه واحتكاكه مع الأرض، والطاقة الحرارية هذه نقول عنها طاقة غير مرغوبة أو طاقة مهدرة. وممكن إذا ارتطمت بالأرض وطلعت على سبيل المثال ضوء شرار، فعندك في طاقة ضوئية أيضا مهدرة أو غير مرغوب فيها. وعند ارتطامها بالأرض ممكن نطلع أيضا صوت، والصوت هو طاقة أيضا، هذه تعتبر طاقة مهدرة. هذه الطاقات المهدرة كلهم لما ناخذهم بالحسبان راح نشوف أن مبدأ حفظ الطاقة صحيح. فعلى سبيل المثال لما ارتطمت الكتلة الحديدية بالأرض فلنفرض أنها انقلت إلى الأرض 950 جول بدال 1000 جول، في عندك 50 جول طاقة مهدرة. فالطاقة المهدرة هذه 50 جول ممكن أن هي توزعت ما بين طاقة صوتية، طاقة ضوئية، طاقة حرارية. لكن لما تحسبهم كلهم تشوف أن مبدأ حفظ الطاقة صحيح. ففي هذا المثال اللي احنا تناولناه، احنا قلنا في البداية فلنفرض أن طاقة الوضع الجاذبية 1000 جول. في هذه الحالة لما كان هذا الجسم ساكن كانت في فقط طاقة وضع جاذبية، يعني طاقة الحركة 0 لأن الجسم هذا غير متحرك. لكن لما تحرك هذا يعني أن طاقة الوضع الجاذبية قاعد تتناقص، فلنفرض أنها صارت 800 جول. أما طاقة الحركة صارت 200 جول، يعني اللي ال 200 جول اللي فقدتها طاقة الوضع الجاذبية اكتسبتها طاقة الحركة. وفلنفرض أن هني طاقة الوضع الجاذبية فقدت أكثر، صارت 500 جول،
أما طاقة الحركة صارت 500 جول. فهني في تساوي بين الاثنين، إلى أن نوصل قبل أن ترتطم هذه الكتلة الحديدية الأرض قلنا أن طاقة الحركة أكبر ما ممكن تكون 1000 جول. أما طاقة الوضع الجاذبية لأن ما في ارتفاع راح تكون 0 جول. فإذا طاقة الوضع الجاذبية بكاملها تحولت إلى طاقة حركة قبل ارتطام الجسم بقليل. فهذا يعني أن طاقة الوضع الجاذبية أو طاقة الوضع عموما لما تتحول إلى طاقة مرغوبة نبيها، بعضها ممكن يتحول إلى طاقات ما نبيها غير مرغوبة نسميها طاقات مهدرة. خلينا نروح نشوف هذا السؤال، ما المقصود بطاقة الحركة وطاقة الوضع الجاذبية؟ طاقة الوضع الجاذبية هي الطاقة اللي يكتسبها الجسم لما يرتفع باتجاه معاكس لقوة الجاذبية اللي تسحبها ناحية الأسفل. فكل ما رفعت الجسم ناحية الأعلى فإنه يكتسب طاقة، الطاقة هذه اسمها طاقة الوضع الجاذبية. أما طاقة الحركة هذه الطاقة اللي يمتلكها الجسم المتحرك. حدد الطاقة في الحالات التالية ثم حدد الطاقات المرغوبة وغير المرغوبة عند تحول الطاقة الأم: الصاروخ، الطعام في الإنسان، المصباح الكهربائي، سيارة تتحرك بسرعة ثابتة. خلينا نروح نتناول أول شيء حالة الصاروخ. خزان الوقود اللي موجود في الصاروخ يحتوي على الهيدروجين السائل اللي هو الوقود عموما، وانفاعله بالأكسجين. فبما أن هني في روابط كيميائية فهذه طاقة وضع كيميائية. فإذا في عندك وقود لما تفاعله بأكسجين هذا راح يعطيك طاقة، و CO2 اللي هو ثاني أكسيد الكربون، وأيضا ماء سواء في هيئة بخار أو في صور ثانية أنت ما تلاحظها. تأمل في تسارع الصاروخ ناحية الأعلى راح تشوف أن طاقة الوضع الكيميائية راح تتحول إلى طاقة حركة مرغوبة لأنه يتحرك. فإذا طاقة الوضع الكيميائية كانت في الوقود راح تتحول إلى طاقات مرغوبة وطاقات أخرى غير مرغوبة. مثل شنو الطاقات المرغوبة؟ احنا نبي الصاروخ يتحرك ناحية الأعلى فطاقة حركة هذه طاقة مرغوبة. احنا أيضا نبي الصاروخ يرتفع ناحية الأعلى فطاقة وضع جاذبية أيضا هذه من ضمن الطاقات المرغوبة. وهني في طاقة وضع جاذبية لأن ارتفاعه قاعد يزداد يبتعد عن المستوى المرجعي اللي هو سطح الأرض. أما باقي الطاقات اللي هي طاقات تعتبر مهدرة مثل طاقة صوتية، احنا ما نحتاج الصوت اللي طلع الصاروخ، طاقة ضوئية. ايضا في طاقة حرارية ايضا هذه ما نحتاجها وهذه طاقة مهدرة. فاذا نلاحظ طاقة الوضع الكيميائية تحولت الى كم نوع من الطاقة؟ تحولت حوالي الى 5 انواع من الطاقة نعرفها، ممكن في انواع ثانية ما نعرفها. لكن معظم هذه الطاقة الكيميائية وين تروح؟ للأسف تروح في صورة طاقة مهدرة، في هذه الصورة اللي هي في صورة حرارة. فإذا خلصنا من الصاروخ خلينا نروح على الطعام في الإنسان. الطعام في الإنسان مثال عليه جلوكوز، وبما أن في روابط كيميائية فإذا هذه طاقة وضع كيميائية. فإذا في عندك طعام، الطعام هذا أيضا نحتاج أن احنا نحرقه بالأكسجين عشان يعطيك طاقة وثاني أكسيد الكربون وبخار ماء. فإذا نفس الصاروخ. إذن هذه هي الطاقة الكيميائية، طاقة الوضع الكيميائية. والطاقات اللي موجودة هني أيضا في منها طاقات مرغوبة وطاقات غير مرغوبة. الطاقات المرغوبة اللي هي نقول عنها عملة الطاقة في جسم الإنسان ATP. احنا ما نقدر نعيش من غير ATP، احنا نتكلم ونتحرك وننقل الايونات في جسمنا كلها عن طريق ATP. لكن في طاقة ثانية في جسم الانسان هي الطاقة الحرارية. في بعض الناس تعتبرها هذه طاقة غير مرغوبة. على فكرة معظم الطعام يطلع في هيئة حرارة، لكن الحرارة هذه ممكن تكون مفيدة لأن هي تحافظ على درجة جسمنا تقريبا 37.5 سيليزي. فإذا هي على حسب ما تشوفها. ممكن الناس يشوفونها أن هي غير مفيدة، لكن أنا أشوفها مفيدة طبعا لأن تحافظ على درجة حرارة جسمنا. إحنا من ذوات الدم الحار لأن درجة حرارة جسمنا ثابتة 37 درجة سيليزية. فإذا أنا بالحقيقة أعتبر أن هذه طاقة مرغوبة وهذه أيضا طاقة مرغوبة. على فكرة في شيء اسمه الأيض أيضا يستخدم ATP
وأيضا النقل مثل نقل المذابات كله يتم هذا عن طريق الاي تي بي. خلصنا من الطعام في الإنسان، خلينا نروح على المصباح الكهربائي. المصباح الكهربائي يستمد طاقته من الأسلاك، فإذا في طاقة كهربائية تتحول إلى طاقة ضوئية مرغوبة، لكن في طاقة ثانية غير مرغوبة اللي هي طاقة حرارية، لأن هذا المصباح ممكن أنه يسخن ويعطيك طاقة غير مرغوبة اللي هي الحرارية، إلا إذا استخدمتها في حالة التدفئة هذا موضوع ثاني، لكن عموما هي طاقة غير مرغوبة. فإذا خلصنا من المصباح الكهربائي. آخر شيء سيارة تتحرك بسرعة ثابتة. السيارة في خزانها وقود، فإذا طاقة وضع كيميائية نفاعلها مع الأكسجين عشان يحترق هذا الوقود، فراح تعطيك طاقة وثاني أكسيد الكربون وماء. الطاقة هذه أيضا ممكن نقسمها إلى طاقات مرغوبة مثل طاقة الحركة، لأن احنا نبي السيارة تتحرك، لكن في طاقات غير مرغوبة اللي هي نسميها طاقات مهدرة مثل الطاقة الحرارية. احنا ما نحتاج الحرارة اللي تطلعها هذه السيارة، ولا نحتاج الصوت اللي تطلعه هذه السيارة. فإذا الطاقات المهدرة هي الطاقة الحرارية والطاقة الصوتية. وهني الوقود معظمه يطلع في هيئة حرارة، للأسف يطلع في هيئة طاقة مهدرة. فالطاقة الحرارية هذه تأتي بسبب احتكاك السيارة مع الهواء، واحتكاك الأجزاء الداخلية من السيارة والإطارات مع الطريق، كل هذه تعطيك حرارة. أيضا ممكن تعطيك طاقة ضوئية، وهذه طاقة مهدرة، إلا إذا كانت السيارة في حالة الظلام بالليل فهي تعتبر طاقة مرغوبة. فإذن على حسب ما تشوفها مثل ما قلنا. علل عند مرور السيارة عبر الهواء يصبح أسخن، هذا قلنا بسبب احتكاك السيارة مع الهواء. الحين فلنفرض أن في قطار يتحرك إلى أعلى تل، هذا التل طويل ولازم ناخذ بالحسبان مستوى سطح البحر، فإذا نبي نحسب طاقة الوضع الجاذبية له لازم ناخذ الارتفاع الرأسي بالحسبان اللي هو هذا الارتفاع، لأن احنا قلنا طاقة الوضع الجاذبية تعتمد على الارتفاع اللي هي دلتا اتش، وفي هذه الحالة المستوى المرجعي اللي هو سطح البحر.